راجع النهارده وعامل مصيبه حرفيا. البوكس اللي قدامكوا ده كله مفهوش ولا اي حاجه لحوم. كانت واقفه في الشباك بقى مستنياني وشافتني وانا طالع بيه، فخرجت تشوف انا جايب لها ايه. لكن للاسف بقى البوكس ده كل اللي جوه حاجات لاخوها علشان تم ال6 شهور. فتعالوا نفتحه بقى مع بعض وربنا يستر نشوف هتعمل معايا ايه. يا حبيبي دي مش ليك، دي مش ليك، ده عشان اخوك كمل 6 شهور فجايبين له حبة حاجات حلوة، حبة حاجات قمرة. اتصدمت. بص زعلانة ازاي؟ مش بتاعتك، بتاعت نوحة. هو كله الحر؟ لأ، بتاعت نوحة، دي بتاعت نوحة. بص صغنونة على قد نوحة. كله. بصي دي لعبة صغنونة على قد نوحة برضو. لأ بتاعت نوحة مش بتاعتك، بتاعت نوحة. طب استني نفتحها لك. بصي نونا، بصي دي بتاعت نوحة. بس عايز حاجته، اديها لنوحة. لأ ليه؟ لأ خدي بتاعت نوحة. طب تعال ادي لنوحة. شاطر حقوق يا بنت. مسكها له في ايده. هات انا مسكها له. خد امسك. بص جبنا لنوحة ايه؟ بصي جبت لنوحة ايه؟ حوا. بصي يا بنت، بصي يا حور. بصي جبت لنوحة ايه؟ ده بتاع مين؟ بتاع النونة. ماشي. وبص جبت له ايه تاني؟ قطر عشان يلعب بيه. توت. انت زعلانه ليه كده؟ لا ما تزعلش كده، تعالى خلاص. طيب لا والله كله بتاعك انت مش بتاع النون. خدهم كلهم يا قلب بابا. خد العبي دي، خد جبتلك. بصي ايه؟ الله. وبصي جبتلك ايه؟ نوح اللي جابلك الحاجات دي. بصي ده تيشيرت اهو، بس ده بتاع نوحة بقى، هو جابه لنفسه. ماشي. جاب ده تيشيرت نوحة. ده تيشيرت مين ده؟ بتاع مين ده؟ ده ورد. بتاع مين ده يا كوكا؟ بتاع النونة. انت شاطر. خد يا نونة. بصي جابلك ايه تاني؟ الله. نوح ده جاب دي الحور. ماشي. افتح. حاضر يا قلب بابا. اهو. طب ما تزعلش، خد كله تحور. امسك اهو. لا دي ما بتتفتحش، دي بيتلعب بيها كده شخليله. ايوه كنت جايب لك واحده زي دي وانت صغيره. خد يا نوح. ماشي شاطر يا قلب بابا. هتديله الالعاب كلها. هتلعب مع نوحه مع بعض. هتلعب انت ونوحه سوا. شاطر اهو. انزل يا نوح العب مع حورة. يلا تعال. يلا بص نوحة. خد اديله يا حور. خد اديها له. ادي دي لنوحة. يلا اقعد. يلا اديها له في ايده. نوحة بيلعب مع حورة. ابوسها بقى البابا. حبيب بابا انت هات حضني كبير قلبي يا نفس. بص جبت لك ايه؟ قطر اهو عشان تقعد تلعب. بص هفتحهولك يا روحي. استنى اقعد يا نوحة هنا. واضح ان انت جايب اللعب كلها لنوح فعلا. باين عليها. استنى. لا طاعتك يا قلبي. خد هو نديله الكيس. خد يا نوح انت الكيس. خلاص هو ياخد الكيس وحور تاخد اللعبة. اتفقنا؟ خلاص انت يا نوح الكيس اهو. هو حابب الكيس بياكله. بصي ماشي. وانت خد اللعبة. خد يا نوحة لعبة اهي بدل ما انت قاعد بتاكل في الكيس. خد لعبة اهي حلوة. عجبتك ياد؟ عجبتك؟ امسك دي. بصي دي شخليلة بتاعت اطفال مش تبعك انت خالص. انت تلعبي بدي. انت كبرتي يا كوكا. دي وريني. دي عضاضة عشان يقعد كده عن. انت طلع لك سنة. هو لسه ما طلعلوش غير سنة واحدة. بصي سنة بس واحدة عنده سنة. انت يا ماما كبرتي خلاص. تلعبي شخليلة يا حر بتاعت نوحة. خد يا نوح.
خد شوكليله اهي بدل الكيس. سيب الكيس، انت بتحب الاكياس ليه؟ يا امسك كيس. دي شوكليله برضه كلها شخاليل ولعب بتاعت نوحه، مش ليك انت. انت خد ايه بقى؟ تاخد ايه؟ انت تاخد قلبي يا اسطى، انت تاخد قلبي. ايه؟ اديله الشوكليله بتاعت نوحه، يلا اديها له. خد امسك. بحة خلصوا؟ ماشي. طب ايه رأيك في الطقم بتاع نوحة؟ هو راح فين؟ ايه رأيك في الطقم بتاع نوحة؟ حلو؟ طب انت زعلان ليه طيب؟ طب خلاص هجيب لك واحد، اجيب لك لعب زي دي، هجيب لك كتير. وطقم. واجيب لك هدوم، هجيب لك طقم زي ده، هجيب لك فستان قمر، هجيب لحورة فستان قمرية، هجيب لحورة فستان قمرية. ايه؟ لعبة. امسك اهي. ايه؟ اخوك العبي معاه، اديله يلا. لا هي اديته فعلا. بالراحة. خد. مش عاجباك دي؟ طب خد دي. طب عايزك بايدك التانية؟ امسك اهي اهي. ايه ده اخطبوطة. ايه؟ اخطبوطة. اسمه ايه؟ بوطة. عجبتك اللعب؟ ايه؟ اخوكي ومش عايز يديها اصلا. مش عايز يديهالك؟ اديها لها يا نوح. بالراحة بالراحة، انت ما صدقت. مش عايز يديهالك؟ يا ابن الذين. بيضرب بابا يا ابن اللذينة، بيضرب. الشخيلة هتجننه. ابوس البابا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ دي الحورة دي، دي الحورة دي، دي الحورة دي. اللون ده ايه؟ اصفر. وده ايه؟ استنى يا بنت، حطيهم جوا بعض. ده ايه؟ لا ده احمر. ده ايه؟ ده اصفر وده احمر. ده احمر. فين الاصفر؟ لا. ده ايه؟ ماشي، تحطيهم في بعض. خد حط. شاطر حوت. حط اصبر انت. خد اهو امسك. دي لا. ليه؟ مش عارفة تلعب أحطها. معاكي. ياد مش هديها لك تاني، ياد انت هتعورني.